السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في وصفة جديدة على قناتنا، قناة تيسير أبو دهب. واسم وصفتنا النهاردة مسخن فلسطيني. لو شدكوا الاسم وحابين تعرفوا ايه هي الوصفة تعالوا معايا، بس ما تنسوش تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. أول حاجة هنجيب طاسة وعلى النار ونحط فيها معلقتين زيت زيتون كبار ونسيبهم يسخنوا. في الوقت ده احنا محضرين نص كيلو فراخ صدور مقطعينها كويس قوي زي ما احنا شايفين كده شرايح متوسطة، ونضيفها على الزيت لما يسخن. ونبدأ نقلب علشان احنا محتاجين ان الصدور الفراخ دي او قطع الفراخ دي انها تاخد لون تاني، اللون الابيض، وميتها كمان تنشف. فنقلب كويس قوي. اول ما اللون اللي احنا عايزينه يظبط معانا زي ما انت شايفة قدامك، هتجيبي 3 بصلات كبار وتقطعيهم جوانح، يعني قطع متوسطة كده شبه تقطيعتك للفراخ، وتضيفيها عليهم، وتضيفي 3 معالق كبار من زيت الزيتون، وتقلبي كويس. تقلبي كويس بحيث ان انتي عايزة البصل يدبل. فاول ما البصل يوصل للدرجة اللي انتي عاوزاها، لون يحمر كده ويدبل ويبقى شكله حلو ومكرمل كده، ساعتها انتي كده وصلتي للدرجة اللي انتي عاوزاها. فتعملي ايه؟ تروحي بقى لبهاراتك، تجيبي معلقتين كبار من السماق، وتجيبي الملح بقى حسب رغبتك. قلتلك كل واحد بيبقى عايز الملح ده وطريقته، يعني حادق شوية لا مش حادق، مظبوط انتي وبراحتك. هتضيفي الملح والسماق، هتضيفي عصير نص ليمونة، وتقلبي كل ده البهارات مع البصل مع الفراخ مع زيت الزيتون، تقلبي كويس قوي. وتدي ريحة ايه بقى، مغطياها بغطا كويس كده، وتسيبيهم 3 دقايق على النار. هترفعي هتلاقي المنظر الجميل قدامك كده، والريحة كمان بتبقى ما شاء الله جميلة. كده خلاص هي بقت جاهزة. هتعملي ايه؟ هترفعيها من على النار. تمام. اول ما ترفعيها من على النار هيبقى عندك عيش، يا لبناني يا سوري، العيش اللي موجود عندك يعني، وتمسكي الرغيف زي ما انت شايفة كده بالطريقة اللي انت شايفاها قدامك، وتحطيه على الفراخ. وبعد كده تضيفي الحشوة تدريجيا بحيث ان هو ياخد يعني ايه من الريحة ومن الطعم. وتضيفي الحشوة بطريقة تساعدك انك تقفلي الساندوتش كويس، يعني لا تبقى زيادة عن اللازم ولا تبقى قليلة. في نفس الوقت انت محضرة الصينية وحاطة فيها زيت زيتون تاني، حاطة فيها زيت زيتون تاني بس المرة دي الكمية اقل. تمام. وتضيفي السندوتشات على النار وتضغطي عليها بالشكل اللي انت شايفاه ده، وتقلبي. اول ما لون السندوتش يوصل لدرجة الاحمرار ده، تقلبي على الجنب التاني، بعديها ترفعيه من على النار. بس وصفتنا اصبحت جاهزة. اظن مفيش اسهل من كده، ولما تجربوها هتقولوا مفيش اطعم من كده ومفيش ألذ من كده بجد. ضيفي بقى جنبها بصل، وضيفي جنبها ليمون، ضيفي جنبها خضرة، اعملي جنبها اي صوص انت بتحبيه. بس هي بصراحة لوحدها تاكل مش محتاجة اي حاجة. يلا لو عجبتكم وصفتنا ما تنسوش تشتركوا في القناة، قناة تيسير ابو دهب، وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد وكل وصفاتنا. مستنية تعليقاتكم على الوصفة.